من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. حكايتنا اليوم حكاية خيالية جميلة تحدثنا عن الفراسة والذكاء. حكايتنا اليوم بعنوان المنجمون الثلاثة والملك. في مملكة من الممالك القديمة عاش حكيم عجوز، كان له 3 من الأبناء الذكور. وحين جاء الوقت الذي شعر فيه الحكيم بملاك الموت يرفرف من حوله، عرف أن ساعته قد حانت للقاء ربه. نادى على أبنائه ليقفوا بين يديه وقال لهم: لقد حانت لحظة فراق لكم وللدنيا. لن أترك لكم بعد موت بساتين مشجرة أو خزائن مملوءة بالذهب والجواهر، ولكني قد منحتكم في حياتي ما هو أعظم من كل كنوز الأرض، فقد علمتكم الحكمة والذكاء، ولهذا فأنا أستقبل الموت راضيا مطمئنا عليكم. مات الرجل الحكيم، ومر زمن قصير أو طويل. اجتمع الإخوة الثلاثة يتشاورون في أمرهم حتى كان قرارهم: فلنرحل في أرض الله الواسعة، ولنعش بالطول والعرض في بقاع الأرض، حتى نجمع ما نجمع من الحكمة والعقل، ونضاعف ما ورثناه من علم أبينا الحكيم. جمع الأشقاء ما استطاعوا حمله من الزاد والزواد، خرجوا إلى أرض الله الواسعة. ساروا وصاروا، قطعوا صحارى وعبروا وديان وسهول، وتسلقوا جبالا عالية. مشوا أياما وليال بلغت 40 يوما، حتى نفذ ما عندهم من زاد. اعتصرهم الجوع وتشققت شفاههم من العطش، لكنهم واصلوا السير بآخر ما لديهم من القوة والبأس. وأخيرا لاحت لأنظارهم قرية على البعد، فرح الإخوة مهللين: أخيرا وصلنا إلى العمار. نهضت عزيمتهم مرة أخرى، فواصلوا المشي بسرعة على الرغم من التعب الشديد الذي حل بأقدامهم. كان الأخ الأكبر يتقدمهم حين توقف فجأة ملتفتا من حوله، نظر في الأرض وقال: لقد سبقنا إلى هذه الطريق أحد الجمال. وبعد بضعة خطوات أضاف الأخ الأوسط: وقد كان هذا الجمل أعور العين. ساروا بعض الطريق حتى توقف الأخ الأصغر قائلا: كما أنه يحمل امرأة على سنامه. وصل الإخوة سيرهم حتى لحق بهم فارس مهيب يمتطي فرسا ويتدلى من خصره سيف كبير. نظر إليهم الفارس يتفحصهم بفضول، فقال له الأخ الأكبر: أيها العابر، هل تبحث عن شيء ضاع منك؟ نظر إليه الفارس وأجاب: نعم، أنا أبحث عن شيء ضاع مني. هل ما تبحث عنه جمل شارد؟ سأل الأخ الأكبر. حقا، إني أبحث عن جمل شارد، أجاب الفارس. تدخل الأخ الأوسط في الحال قائلا: هل كان جملك أعور العين؟ نعم، كان أعور بالفعل، رد الفارس. وهل كان جملك يحمل امرأة على سنامه؟ سأل الأخ الأصغر. أجاب الفارس وهو ينظر بدهشة شديدة إليهم: وهذه أيضا حقيقة، إن جمالي عندكم إذن. هيا أخبروني الآن، أين ذهبتم به؟ أجاب الإخوة معا: نحن لم نبصر جملك أيها الفارس. سخر الفارس متهكما: إذا كنتم لم تبصروه كما تدعون،
فكيف استطعتم أن تصفوه لي؟ لقد خمنا وحزرنا كل هذا، قال الإخوة. وهنا استل الفارس سيفه مهددا به الأشقاء، أوثقهم بالحبال كي يتبعوه. صار الفارس معهم حتى وصلوا إلى قصر الشاه الحاكم. ترك الفارس الأشقاء عند بوابة القصر تحت حراسة الجنود، ثم دخل ليقابل الشاه ويحكي له ما حدث. فقد كان الفارس أحد جنود الشاه، وكان يرعى قطيعا له في الجبال، ترافقه زوجته على ظهر أحد الجمال، لكن الزوجة تخلفت عن القطيع وانحرفت عن مساره حتى تاهت مع الجمل. استمع الشاه لحكاية الفارس ثم قال: إذا كنت لم تحكي لهم شيئا عن جملك وهم الذين بادروا بوصفه، فلابد إذن أنهم قد سرقوا هذا الجمل ومعه زوجتك أيضا. أحضروا لهؤلاء الأولاد. خرج الفارس لبرهة ثم عاد ومعه الأشقاء الثلاثة الذين انحنوا أمامه احتراما له. زأر الشاه بصوته مهددا: أيها اللصوص الملاعين، أين خبأتم الجمل؟ وأين ذهبتم بزوجة الجندي؟ نحن لم نرى جملا ولا امرأة يا مولاي، أجاب الإخوة. فقال الشاه: إن الجندي لم يسألكم عن أي شيء، بل أنتم بادرتم بأنفسكم ووصفتم له الجمل والمرأة التي كانت على ظهره، فلا تكذبوا بالتي هي أحسن. أجاب الإخوة: أيها الملك العظيم، لقد طفنا طويلا بأرض الله الواسعة، وتحملنا المشقة والتعب، وتعلمنا كيف ندرك الأشياء ونستنتجها بعقولنا، وكل ما قلناه عن الجمل ما هو إلا استنتاج وتخمين. أخذ الملك يضحك وهو غير مصدق وقال: وهل يا ترى تستطيعون تخمين شيء لم تروه أبدا؟ ثم نظر الملك إلى وزيره وهمس إليه ببضعة كلمات. خرج الوزير بعدها من المجلس، وبعد لحظات دخل خادمان يحملان صندوقا كبيرا فوق محمل ووضعاه أمام الملك الذي قال: والآن أيها المحتالون، هيا حذروا وأخبروني ما الذي يوجد في الصندوق؟ إن لم تعرفوا فسوف أقطع رؤوسكم وأعلقها على سور المدينة. نظر الأخ الأكبر وتحدث بثقة قائلا: مهما كان الشيء الذي في الصندوق فهو قطعة واحدة، كما أن هذا الشيء ذو شكل دائري. أضاف الأوسط: هذا الشيء ما هو إلا قطعة من المرمر. أكمل الأخ الأصغر. أمر الشاه بسرعة قائلا: افتحوا الصندوق لأرى ماذا به. أسرع الخدم بفتح الصندوق، ونظر الشاه بداخله، وجد قطعة واحدة مستديرة من المرمر. حمل الشاه القطعة ورفعها بيديه حتى يراها الجميع، ثم نظر إلى الفارس قائلا: هل رأيت؟ هؤلاء الناس ليسوا بلصوص، إنما هم فعلا من المنجمين. هيا اذهب من هنا وابحث عن جملك الضائع في مكان آخر. التف جميع الحاضرين في القصر حول الإخوة الثلاثة ينظرون إليهم في إعجاب ودهشة. وحمل الملك بنفسه صينية عليها قطع من الخبز ووضعها أمام الإخوة قائلا: تفضلوا أيها الضيوف الأعزاء. تبادل الأشقاء النظرات وهم يبتسمون. أخذ كل منهم قطعة من الخبز ووضعها في منديل. نظر الملك إليهم وفكر بغيظ: لابد أنهم حقا من اللصوص، فهم لا يخافونني بل يسخرون من دعوتي لهم بأكل الخبز. سوف أتركهم يرحلون وأتبعهم إلى المقهى الذين يذهبون إليه وأتلصص عليهم، فقد يتحدثون فيما بينهم عن الجمل المسروق. أطلق الملك سراح الأشقاء وسمح لهم بمغادرة القصر قائلا: والآن تستطيعون الرحيل كيفما تقودكم أقدامكم. غادر الإخوة القصر متجهين إلى المقهى، يتبعهم الملك متنكرا في ثوب قديم. وفي المقهى جلس الإخوة على أريكة خشبية، طلبوا أكواب الشاي من النادل. وعند شرب الشاي سأل الأخ الأكبر: ما الذي لاحظتموه يا إخوتي؟ ابدأ أنت أيها الشقيق. رد
رد بدوره الأخ الأصغر. أجاب الأكبر: أعتقد أن الملك ينحدر من بسطاء القوم، وأنه في الأصل ابن لأحد الخبازين. سمع الملك في ذهول ما قاله الأخ الأكبر، وانطلق من فوره إلى أمه يسألها: أخبريني يا أمي، هل أنا ملك ابن ملك أم أنني ابن رجل بسيط؟ ولماذا تسأل هذا السؤال؟ قالت الأم: أسأل لأنني لا أعرف من أنا. أجابت الأم: لقد كان زوجي ملكا ولم يرزقنا الله بأولاد، وكان عندنا خادم يصنع الخبز. أنجبت زوجته طفلا وماتت فور ولادته، وفي المساء حمل الخباز الطفل وأحضره إلينا، وأخذ يبكي ويقول: أرجوكم أن تأخذه طفلي وتتكفلوا برعايته وليصبح لكم ابنا، فليست لدي المقدرة على تربيته أو إطعامه. وقطعت وعدا للخباز أنا والملك أن نربي ابنه، وأقسم الخباز أن يظل هذا سرا بيننا لا يعلم به أحد أبدا. وفي صباح اليوم التالي أعلن في البلاد أن زوجة الملك قد أنجبت ولدا. كبر الولد وأصبح رجلا وهو أنت، ومات الملك بعد ذلك لترث أنت ثروته وعرش مملكته. في الصباح التالي طلب الملك مرة أخرى الإخوة الثلاث ليمثلوا بين يديه. عندما حضروا إليه أجلسهم الملك وأحاطهم بمظاهر التكريم والحفاوة، وقدم إليهم أطايب الطعام، وتحدث قائلا: أيها الضيوف الأعزاء، من فيكم سأل الجندي عن جمله الضائع؟ تقدم الأخ الأكبر نحو الملك وانحنى أمامه قائلا: أنا يا مولاي. وكيف عرفت بأمر الجمل الضائع؟ سأل الملك. أجاب الشقيق الأكبر: رأيت آثار أقدام الجمل تسبقنا على الطريق، وعندما شاهدت الفارس أدركت أنه يبحث عن هذا الجمل. ومن منكم الذي خمن بأن الجمل أعور العين؟ سأل الملك. نهض الأخ الأوسط وقال: أنا يا مولاي المعظم. وكيف خمنت بأن الجمل أعور وأنت لم تره بعينيك؟ سأل الملك. أجاب الأخ الأوسط: لقد كان العشب النامي متآكلا فقط على أحد جانبي الطريق، أما على الجانب الآخر فكان سليما على حاله، ولقد حزرت بأن الجمل الذي أكل العشب أعور العين. أشار الملك إلى الأخ الأصغر مبتسما وقال: هل أنت الذي عرفت بأمر المرأة التي حملها الجمل؟ نعم يا مولاي، أجاب الأخ الأصغر. وكيف أدركت هذا؟ لقد توقف الجمل في أحد الأماكن بالطريق وبرك جاثيا على قدميه، وفوق الرمال على أحد الجوانب رأيت آثارا لحذاء صغيرة عرفت منها أن الراكب امرأة. قال الأخ الأصغر: وكيف عرفتم أن الصندوق به قطعة من المرمر؟ سأل الملك الإخوة. أجاب الأخ الأكبر: بعدما رحل والدنا عن الدنيا أصبحنا نفكر في جوهر كل شيء حولنا، ونحكم عقولنا في كل ما نرى. لقد كان الصندوق يحمله خادمان، ومع ذلك كان من الواضح أنه ليس ثقيلا، وبما أن عظمتكم أردتم امتحاننا فليس من المنطقي أن يكون الصندوق فارغا. وعندما وضع الخادمان الصندوق سمعت صوت الحجر وهو يتحرك ويدور، فعرفت أن الشيء الذي بداخله مستدير الشكل. تحدث الأخ الأوسط: أما أنا يا مولاي فقد فكرت أن الصندوق إذا احتوى على قطعة واحدة فلا بد أن تكون شيئا ثمينا، وخمنت أنه من المرمر. أضاف الأخ الأصغر: هكذا إذن. وكيف عرفتم أنني ابن لخباز بسيط؟ استفسر الملك. نهض الأخ الأصغر وانحنى أمام الملك قائلا: إن البرهان على صحة كلماتنا مثله مثل الوقوف على حد السيف. فعندما أردت إكرامنا يا مولاي قدمت لنا الخبز على صينية، ولم تمنحنا ذهبا وجواهر أو مناصب رفيعة كما يفعل عادة بقية الملوك، ولهذا أدركنا أن الخبز عندك أثمن من الذهب والمناصب، ولا بد أن تكون ابنا لصانع الخبز. فكر الملك طويلا فيما قاله الإخوة الثلاثة،
ثم قال: لقد أصبحت عجوزا ضعيف البأس، وصار من الصعب علي تمييز اللون الأبيض من الأسود، وأشعر بالحاجة إلى الراحة والسكون. أما أنتم فالطريق ما زال أمامكم مفتوحا. أنتم شبان صغار ذو عقول راجحة وفطنة تساعدكم على معرفة الصواب والخطأ وتمييز الخير من الشر. أنتم أفضل من يحكم البلاد والشعب. وعين الشاه الإخوة الثلاثة وزراء في المملكة لإدارة شؤونها، وهكذا فاز الإخوة بالمناصب العليا بفضل ذكائهم وعقولهم الراجحة. وهنا أيها الرائعون نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. أتمنى أن تنال إعجابكم. لا تترددوا يا أصدقائي في دعم قناتكم عبر الضغط على زر الإعجاب والتعليق، ودمتم سالمين.